بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي ومتتبعات قناة صوت المظلوم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. وهادشي اللي غادي تسمعوا ما عمري سمعته في حياتي، ولكن هادشي كتر. اي وحده نصيحة، اي وحده عندها شي راجلها زوين تحضيه وتخرج معاه، شي راه ما بقاش فيه الثقة، وهادشي ولا خطير اللي غتسمعوا اليوم. انا عرفتي سمعته وعاودت سمعته وعاودت سمعته وعاودت، يعني كاين شي بعض شي وحدات ها رجات وما رجات وشايطات وما كيحشموش. الله يرضي عليكم لما سمعوا معايا هادشي اللي سمعت انا، هادشي تشمئز منه النفس، هادشي مبقيتش نعرف والو. هانتوما سمعوا، الله يرضي عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي ومتتبعات قناة صوت المظلوم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. هادشي اللي غتسمعوا راه ولا كيخلع، ما بقى لا ايمان، ما بقاتش الناس كتحترم، ما بقاتش الناس كتخاف من الله، ولا الفساد ولا الاجرام ولا بزاف د الحوايج كيديروها هاد الناس في نفوسهم. خوتي خواتاتي غنسمعوا مع هاد السيدة شنو وقع لها. خرجت على منبر كتعاود قصة ديالها شنو واقع لها مع واحد السيدة. سمعوا الله يرضي عليكم، هادشي راه ولا كيخلع. كل وحده تحضي راجلها، الله يرضي عليكم. مجموعين على الحارة والحلوه. خدمت دابا هذا العام الرابع، خدم sécurité في الاول قبل ما يدير lavage، كلفوه الناس بال sécurité، قلنا داك الطريف د الخبز ولا بلاش. ناض شوية بشوية ملي طول في ال sécurité درنا داك المدير lavage كيخدم غير مع الناس اللي تما في الساكنة كيعرفوه. كرات هادي شي 7 شهور ولا 8 شهور، يلا باش كرات، يلا باش كرات باقا جديدة. بحال الله جالسين انا وياه بيت النعاس هكا عادي، حيت هو كينعس بالليل كيصبح من حتى 12 11 حنا هذاك هو فطورنا. جات inconnue صونات عليا بعدا بليلة قبل، فهمتي؟ قال لي واحد inconnue، inconnue كتصوني عليا البارح الشيء كامل ما عرفتش شكون، شي client. قلت له client ما يصونيش هذيك inconnue، زيدو حتى نتايا لوح عليك، فهمتي؟ حنا جالسين يجي message في الواتساب، دخل direct جا message في الواتساب، السلام لاباس بخير، ها هما عندي كلشي، سمعوا. السلام عليكم، انا خويا انا غير كنسول فيك شكون معايا ولا نبلوكيك. قلت له كنسول فيك وصافي، كاين واش اللي كيسول شي حد هذا، فهمتي؟ بقات غادية. عليك السلام عليكم، انا كنت حاضره، انا حاضره. شنو كتقولي؟ حتى راجل التليفون بديت كتكونيكتا معاها انا. شنو كتقولي؟ انت ما عارفينش. السلام عليكم، انا ما باغيش انا ما عارفينش بالنا لا مراة ولا راجل ولا مصردها شي حد من خلال خدمته، بغينا نعرفوا شكون، فهمتي؟ حيت راه كاين اللي يبغيك وكاين اللي ما يبغيكش، فهمتي؟ كتهضري مع هذيك حيت كنتكونيكتا معاها. شنو كتقولي ليها؟ شنو السلام عليكم، السلام، عطيني نعطيك، عطيني نعطيك، شكون انتيا؟ ما بغاش تقول لا، ما نقولش، يجي وقت عاد تعرف شكون، فهمتي؟ صافي بقات هكاك مده شي سيمانه ولا اكثر، ياك؟ سيمانه وانتم كديو نديو في الهضرة، كيعطيني التليفون كتكونيكتا معاه، كيجي inconnue كنعطيه عاوتاني، فهمتيني؟ كنخرجوا بجوج، كتعيط له تقول له مراتك راه معاك، كيقول لها ولا ما كايناش غير هضري، وكنهضر وكنتصنت على كلشي، بغات تخيب له الصورة ديالي في وجهه في هذا. المهم راجلي ما نيطات منه حتى شي حاجة. صافي في الاخر هادشي هذا باش عرفه هو راه قالت له عيطات inconnue، قالت له غادي نخرج من حداك وما تعرفين شكون. خرجات المكتبة لاصقه معانا، خرجات ولا دخلات هو sécurité، هو مزوجه بولادها والبنت عليه نصوم والولد عليه نصوم. سمعوا معاه من ولينا غندوز من حداك وتعرفني شكون. داز وشوية شوية تصوني، قالت له عرفتيني؟ قال لها دابا عرفتك. جا عندي قال لي شنو كاينه، شنو هي وكني بلا روينه بلا فضيحة بلا حتى حاجة، هادي راه شوية ما كتدخلش الدماغ. مشيت اعصابي هذا عا مزوجه بولادها، شوفوا شنو دار. السرجل هو ما بقاش كيقنعوهم رجالهم. دقيت عليها درت الخمار باش ما تعرفنيش، ياك؟ قلت لها ما عرفتيش؟ قالت لي لا ما عرفتي. قلت لها ما دايرة حتى شي ذنب. هي تحني راسها كتخمم، فهمتي؟ قالت لي درت لها هذيك ديرها هكا، قالت لي دخلي. قلت لها ما خايفاش، ودخلت واخا ما لحقتش ندخل، دخلت قلت لها شوفي بعدي من راجلي، بعدي من راجلي كنطلب منك على وجه هاد الوليدات وهذا الموضوع يتسد هنا وتسالات الهضرة، فهمتيني؟ لان الشوهه وتوصل للراجل كيولي شي قاتل شي. قالت لي بالله، قال لي بالله، قالت لي انا ما بغيتش نغسل الطوموبيل في الاول. في الميساجات كلشي مازال مسكريني بلا، والفيديوهات المباحة، لا والفيديوهات المباحة صيفطاتهم حتى هما، نوريهم لك تشوفهم. هذا السلام عليكم. وعليكم السلام. قال شكون معايا؟ قالت له لاباس الحمد لله. شكون معايا؟ حتى واحد. قال غير. كنسول فيك وصافي، شكون معايا؟ قال لها ولا غادي نبلوكيك. هضرتو على صواب. قالت له واش شاد العسه اليوم؟ قال لها شكون معايا؟ انا واحد السيدة كنسول فيك. منين قالت هاد السيدة كنسول فيك اضطرينا نطولوا معاها، فهمتي؟ يعني انت اضطرينا كاميرا. الشك فاش دخلني ماشي في راجلي غادي يخونني، دخلني الشك في شي حد بلي صيفطو على حساب خدمته على كذا، فهمتيني؟ فهمتي؟ كنسول فيك وصافي شي حاجة. قالت لي ما بغيتش تغسل لي الطوموبيل. واش كتعرفيني؟ قالت له من البعيد كنشوفك، خديت نمرتك من triporteur. ها ها ها، سمعتي؟ خدات نمره من triporteur. منين جاتك نمرتي؟ ياك صحيحه؟ قال لها اوف اوف خليه صافي، خلي شي اختي. ما باغيش نغسل الطوموبيل. ما باغيش نغسل الطوموبيل. صافي شتيها. عافاك غير باش نوري عافاك. الناس. ما باغاش نغسل الطوموبيل. ما باغاش نغسل الطوموبيل، غير باش تكون خبر. هادو الميساجات ديالها ياك؟ كلهم نزيدك، ومازال مازال مازال التليفون. انت سديت التليفون عافاك، صافي غير سديت. خويا. ما بغاتش تغسل الطوموبيل، شنو باغا؟ باغياه هو. بدات كتقول له والله جيتي عندي ما تعرفش تدور ديك السيدة اللي معاك، وهي عارفاني وعارفه بنتي وعارفه انا بخيله لخدمته، كلشي عارفني اكثر من الناس اللي اكثر من الناس اللي لداخل، فهمتيني؟ بخيله لخدمته sécurité في الباب، معروفة انا لداخل. sécurité في ذاك المجمع. ذاك المجمع ولد الناس، فهمتي شنو قصدي؟ donc sécurité في المجمع اللي ساكنين فيه نتوما. اي الكاريطه ديالو قبلت السراجم ديالها بحال هكا. واخا هو كيدير غير العسه، يعني ما كيدير العس. ما كيطلع والو حتى حاجة، يعني هو ممنوع عليه، لا والو، واقف تما. واقف بالليل صافي. انت باش كاين اللي كيبلا غير كيهضر معاها، راه كيطلع عندها، راه ما كاين. لا راه في اخباري كلشي، قايل لي كلشي، ما فهمتي؟ هذا هو اللي جعلني انا فهمتي نبرد وما نديرش شي شوهه وندير هذا الشيء. تهضرت معاه حبيه، قلت لها على وجه وليداتك وعلى وجه بنتي الله يعطيك الستر، رغبتني وطاحت على رجليا وعلى راسي وبكات. حنا غير مسلمين، فهمتيني؟ جيت عند راجلي قلت له شنو كاين شنو كاين. راجلك بلا قالت بلا راه راجلها كان كيخونها وهي بغات تنتقم. هذه الهضرة اللي قالت لي، انا جايك الهضرة، طحت على رجليا رغبتني، قالت لي انا نعاود لك وغادي تفهميني، انا راجلي خاني مع مرت خويا، فهمتي؟ ملي قالت لي هكا قالت لك انت بحال حسيت، قلت فهمتي، قلت لها وعطيتها درس، قلت لها واخا هو راجل واخا يخونك ما تخونيش انت، فهمتيني؟ عطيتها درس على وجه الوليدات. الترابي. قالت لي عندك الحق وهذا والشيطان. هذا غا مزوجه بولادها. الموضوع يتسد هنا وما باقيش. ما قنعهاش راجلها. هرستها وهي راه حافظاها، ما عليناش. استغفرت الله تنسى الموضوع. جات واحد العطلة ولات صونات عاوتاني، صونات. جات العطلة ولات كتصون. مزعوطه مسكينه. مشيت لقيتها حدا واحد الجرده، نزرت لها التليفون ياك، قلت لها هذا اللي مزيغك، وليت رجعته لها، فهمتي؟ في نفس الوقت علاش ما اش دارت هي؟ انت من الاول درتي غلط. درت واحد الغلط اللي هذا على حساب هادشي باش ما نطيحوش في الجناوه وفي المصائب وداكشي اللي هربنا منه هو هذا. شنو وقع اليوم؟ قولي شنو وقع اليوم؟ اليوم راجلي هضر معاه البارح وراه كلشي، ما عرف شنو خويا داك السيد هذاك لا يعقل. الانسان مراته دارت هادشي كامل وهو اعترف بان مراته هي اعترفت له بهادشي كامل ولا سكينة، ما حركت شي سكينة. حنا بغينا نعرفوا هادشي هذا شنو قصدو في هادشي هذا، واش فاهمين واش ما فهمتش. باش عاد انا جاية الهضرة تحامات فيا هي وسميتها، دارت معاها دارت في الثانوية، طحنا في الارض فكونا الناس، خرجت هنا في المجمع، غير في المجمع داخل. هي اللي بدات ولا انت اللي بديتي؟ قالت لي اجي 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 وقبطتني هبطتني الارض، جاو الناس فكينا. المهم عليناش ياك، خرجت هي عجوزتها ولا مامها ولا الله اعلم شكون معاها في هاد الليلة هادي، حتى هي باغية تدافع. غير من مور ما راجلك دوم مور مور راجلك دوم. وراجلها واقف ولا سكينة بحال اللي كتهضر معايا انت هكا، والو ما تحرك فيه حتى حاجة. ماشي راجل ما مقنعهاش. فهموا خويا. All you need to learn the language is a good سمعتو؟ نتوما شوفوا اي راجل زوين واخا حتى خايب بحال قايلوش كي طيراتو عاود هذيك قايلوشه المرحومة سعاد البريقي، اي وحده تحضي راجلها. رسالة لاي مراة مزوجه تحضي راجلها، راه حتى العيالات المزوجين كيطيروا الرجال من غير العجيبات اللي حرات. رسالة لاي مراة مزوجه تحضي راجلها، راه دابا ما بقاوش كيقنعوهم شي وحدات رجالهم وشي وحدين عزيزين عليهم اللي مزوجين، وراه وزيد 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 وزيد. مثلا كقيلوش ياك مزوج وداتو لها وحده اخرى ومسكينه راه في القبر. والله الا هادشي لا ولا كيخلع. انا سمعتها وعاودت وعاودت وبقيت ويلي دي السيدة مزوجه وراجلها ساق الخبر ما مسوقش، يعني شنو كاين؟ وحنا في دولة الاسلام، يعني هادشي كيحرموا الاسلام. مرا مزوجه وتمشي تقلب على راجل مزوج وراجلها حداها وولادها حداها، هادشي لا يعقل اللي ولينا فيه، هادشي لا يعقل. حسبي الله ونعم الوكيل من اي وحده زايغه، من اي وحده مفرعنه، من اي وحده ما كتخافش الله، من اي وحده كتشوف رزق وحده اخرى حداها ورزقها حداها. تحية كبيرة لكم، وكيف العادة لا قطعتها نتعادى موح عليكم. ديروا لايكات الله يرضي عليكم، ديروا partage باش هادشي يوصل لاي امراة تحضي راجلها، واخا يكون خايب، واخا يكون بحال قايلوش، تحضي راجلها، تحضي راجلها.